تشبعش نوم. والله ما عارف يا ام. اجازه العيد دي عدت اقوم من النوم انام تاني. تصلي الظهر وتيجي تنام، تصلي العصر وتيجي تنام. ولا استفدت بقى بحاجه. ايه العيد؟ فين العيد؟ ايه ده؟ العيد يا ابني كان زمان. والله كان زمان الناس كانت بتحب بعض وبتسأل على بعض. كانوا يصلوا صلاة العيد ويعدوا على بيت يسلموا عليه ويقول لهم كل سنة وانتم ده احنا ما حدش خبط علينا بيت. ده دلوقتي يا ابني، دلوقتي الاخ ما بيعرفش اخوه والاخت ما بتعرفش اخوها وحاجه. زمان كانت الناس بتعرف بعضها وبتحب بعض. هو حب دلوقتي؟ ده الشوارع زمان العيد دي ما عادش. العيد الكبير ده كنت تمشي ده بايح ايه وناس ملمومه بتاخد. دلوقتي مفيش قليل قوي. ده كان الاربع ايام ده بايح دلوقتي مفيش. ايه ده؟ وتلاقي الناس ماشيه ورايحه وجايه، انما كله نايم في بيوته. كله انا مش عارف، ما استفدتش. بقول ما رحتش في حته ولا خرجت العيال ولا عارف اقعد مع اصحابي. وخم جاي العيد نوم اسبوع طار كده وهنروح الشغل اهو، ولا عملنا اي مصلحه في العيد ده. ولا حد جالنا يعني حد جالنا قعدنا بس قعدنا نغسل سجاد وننظف شقه على اساس ان حد يزورنا، ولا حد خبر على بابنا. ده العيد ده يا ابني كان زمان. ياما ده الناس ما كناش احنا نتصل بيهم، ما اتصلوش بينا. عشان احنا ما اتصلناش بحد وقلنا له كل سنه وانت طيب، ما حدش رن التليفون علينا. ايه ده؟ انا مش عارفه بقينا ليه كده. انا مش عارف وصلنا للحاله دي ليه. ما مش عارف يا حاج. الواحد ده حتى الجيران يا ابني كان الواحد يخبط عليهم ويقول لهم كل سنه وانتم طيبين، وهم يخبطوا عليا ويقولوا كل سنه وانتم طيبين. والله ما شفنا حد من الجيران خالص. والله ولا حد خبط علينا باب شقه. العيد خلص ولا حد شفناه. وكنا بنقوم تاني يوم العيد على طول ناخد بعضنا ونروح نزور القرافه. زياره التراب دي. فين دلوقتي؟ دلوقتي ما بنروحش الا كل حين يمين لما نقوم نروح نزور. ما بقتش. ده كانت زياره التراب ده كل عيد لازم. كانت مقدسه كده. والله ان احنا نروح التراب نزور. دلوقتي ما عادش دلوقتي يا ابني. ما بيسالوش لا على حي ولا على ميت. ما اناش عارفه ده بقى ما عادش حب زي الاول ولا ما عارف ده ولا عاد. ده زمن اكبر من ضغوطات الحياه والغلا والالتزامات اللي زادت عن الناس. لا يا ابني، ده الناس بتتلكك على بعضها دلوقتي وما عادش حد بيحب حد. من يعني الناس كانت بتحب بعضيها، ما عادش دلوقتي حب. والله ما عارف ايه اللي احنا وصلنا له. والله ما انا عارفه يا ابني. خليك كويس زي بتوع زمان، وخليك يعني ما تعملش زي الناس الوقت. انت خليك زي زمان. من عينيا يا ابني. الناس تحبك وتبقى معاك على طول باذن الله. وخلي بالك من اخواتك. من عينيا. مالكش الا اخواتك بعد ابوك. الله يرحمه. ومالكش بركه الا امك. ماشي يا حبيبي. هو انا بشيلك برضه مسؤوليه، بس معلش ربنا يخليك. اخواتك برضه. ربنا يخليك لينا. الله يخليك. كل سنه وانت طيبه كل سنه وانت طيب. منوره الدنيا كده يا رب. ده نورك يا حبيبي. ده نورك. ربنا يخليك يا رب. يخليكي لينا. صلى على النبي يا ام. انت العيد يا حبيبي. انت العيد. كل سنه وانت طيب يا عسل. كل سنه انت العيد. ربنا يخليكي لينا يا عسل. الله يخليك يا رب.